سلام حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد نقدم لكم فيه موديلات تاع كراكو وتاع patron. نخليكم البنات مع الفيديو، مشاهده ممتعة. واو هذا top البنات. هذه الفرقاني ولا الجبعة، هذا كراكو. كراكو كتزيدوا هذا ال cape ولا بزاف top. نعم ندخل le tulle في les manches، style patron هذا. هذا ال patron واو top البنات. واش رايكم انتما البنات؟ قولوا لي تحت ارائكم في قسم التعليقات. هذا style caftan. يا كريكو واو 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 يهبل هذا. هذه الجبة الفرقاني بال cape، بزاف شباب الشابو نتاعها. هذه la veste تاع الكراكو، ولاو يديروها بزاف الناس مع les robes، même les vestes هكذا، ولاو يلبسوها مع pantalon jean ولا يجو بزاف شابين مع les jupes هكذا. البنات الفيديو تاع نهار اليوم خلاص، نتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنساوش تدعموني ب les likes ومشاركة الفيديو مع صحاباتكم وحبيباتكم. نخليكم البنات في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.